يقول احكي وانا اقول، يا سلام، احكي وانا اقول، الله، مهما الحكي طال، لبيه يا شريان قلبي شو سمي، عشان شمي ودي اصير رجال، لكن انا رجال علشان شمي. سلامتك، يطول بعمرها ان شاء الله. اللهم امين. وارزق برها. وش تقول للوالده؟ اقول الله يطول في عمره، والله اني اول مرة، ولي اول مرة والله ما مدحه، رب الكعبة اني اول مرة يمر يومين ما اكلمها. لا لا ان شاء الله انك وانها هنا، لكن خلها تمشي. لا لا ان شاء الله انك تطلع يا طول العمر السلامة البرنامج وانت رافع راسهم ان شاء الله. الله يطول.